الحياة الليلية في مصر أو القاهرة بالأخص دي من الحاجات اللي أنا شخصياً كمغترب بتوحشني جدا. بره في إنجلترا مفيش حياة ليلية خالص. هنا في مصر لا، أنت عايش يعني زي ما أنت شايف كده. مثلا دلوقتي الساعة 10 بالليل، الشوارع حيوية جدا والناس ماشية في الشارع، كل حاجة فاتحة. بتقدر تعيش حياة تانية خالص بالليل، زي ما في حياة الصبح في حياة برضه بالليل. فمصر والقاهرة بالذات فيها حياة ليلية مختلفة. اول حاجه عايز اقول لكم عليها، تجنبوا شكلي ده، لان انا دي كانت غلطه. لما تيجي تحلق وبالغلط تجيب المكنه على زيرو فتحلق كل حاجه، يحصل المنظر ده. الحمد لله يعني ان شاء الله مش هتحصل تاني. في خلال هذا الفيديو هتلاقوني بدقن احيانا واحيانا من غير دقن، فما تشغلوش بالكم. الحسين من الاماكن اللي انت ينفع تزورها الصبح وبالليل، بس انا بالنسبه لي بحب اجي بالليل، يعني تبقى الدنيا كده هاديه شويه والجو مش حر قوي، فتيجي بقى تلف. عندك هنا مثلا هو منطقه اصلا سياحيه، يعني في الغالب لما الدنيا كانت مفتوحه طبعا قبل الكورونا والكلام ده كله او زمان شويه، كانت المنطقه دي سياحيه قوي، فتيجي هتلاقي سياح كتير. ولكن طبعا في نفس الوقت برضو حبيب قلبي، ايه الاخبار؟ تمام الحمد لله. الله بنورك. في هنا عملات قديمه، قرشين، حاجات للناس اللي بتهتم بتجميع العملات القديمه هيتبسطوا هنا. البريزه دي كانت على ايامنا يعني موجوده. مصباح علاء الدين. افتحش ها؟ علاء قاعد جوه. الناس اللي بتحب تجمع انتيكات وحاجات قديمه يعني هيتبسطوا قوي في الحسين. عربجي دي يعني ايه، زي نمره العربيه، بس زمان ده نمره العربجي. من الحاجات المشهوره جدا في الحسين هو العطور. يعني هتيجي هتلاقي محلات كتير جدا بتعمل عطور مثلا زي العود والمسك والكلام ده كله، وفي نفس الوقت برضه في البرفانات. فمثلا هنا بيركبوا برفانات، صح؟ براندز. لو في عندك براند معين بيركبوه. فدي حاجات من الحاجات المشهوره جدا هنا في الحسين. الحسين من الاماكن اللي انا شخصيا يعني بحبها جدا، ومثلا لما مراتي بتيجي كل سنه بتيجي فيها مصر لازم تيجي الحسين، مش بس عشان تشتري حاجات لنفسها، لا عشان كمان تشتري هدايا. يعني هنا هتلاقي هدايا كتير قوي للناس عايشه بره بقى، بيتبسطوا بالحاجات دي. يعني الاجانب بيحبوا قوي الحاجات اللي ليها علاقه بمصر، الحاجات الاثريه. وغير كده الحسين فيها قعدات، يعني كمان ممكن تيجي تقعد على قهوه. احنا كمان شويه نروح نغير ونروح نقعد على قهوه، وخلينا نلف شويه. من الحاجات الليليه اللي انت ممكن تعملها في مصر هي القهاوي في الحسين. يعني انت لو جيت الحسين فاول مره بقى تعدي على القهاوي، تقعد مثلا تشرب لك سحلب في الشتاء او تشرب لك مانجا في الصيف. طبعا هي المانجا في العادي تبقى في كوبايه ازاز بقى وباينه وبتاع وبتعيش الجو، لكن دلوقتي عشان الكورونا فهم بقى يعني حطوها في كوبايه بلاستيك كده بس هي الفكره نفسها في الروح، ان انت بتيجي وتعيش الروح. يعني تقعد على القهوه بقى، مش عارف بتشرب ليمون، بتشرب مش عارف ايه، هتجيب صحابك تقعدوا. يعني قعدات القهاوي دي من الحاجات اللي احنا مشهورين بيها جدا في مصر. فالحسين بقى بالذات كمان بتديك بقى الطابع القديم الشعبي. من الحاجات برضو اللي تلاقيها مختلفه في القهاوي اللي موجوده هنا في الحسين هي فكره ان مفيش تلفزيون، لان طبعا اغلبيه الناس اللي بتيجي الحسين مثلا يا اما عائلات يا اما سياح، فبتبقى القعده خفيفه والناس مثلا ما تقعدش تتفرج على ماتش بتاع مش عارف ايه الكلام ده كله. وبرضو احنا في العادي يعني في القهاوي بنحب نلعب طاوله بقى، نلعب دومنا مش عارف ايه الكلام ده كله. لكن برضو في الحسين مفيش بقى اي العاب خالص، يعني مفيش العاب خالص في الحسين، برضو لنفس السبب ان هنا عائلات ما مش عايزين بقى ناس تقعد تلعب وازعاج والكلام ده كله. هتيجي الحسين تقعد على القهوه تشرب لك حاجه قبل ما تمشي. الالعاب اللي زي البلياردو والبينج بونج والبلاي ستيشن بقى والحاجات دي يعني قضينا برضو وقت كتير من وقتنا بالليل في الالعاب دي. نتقابل في البلياردو، نتقابل في البلاي ستيشن. اغلبيه مقابلاتنا اصلا كانت يعني بتشمل نشاطات زي دي كده، يا اما نشاطات يا اما اكل. نخرج بقى ناكل في اي مكان. طبعا الاكل ده اساسي، كان لازم كل يوم اكل ولعب. طيب قعدة الكشك دي انا بالنسبه لي ككريم ليها ذكريات كتيره قوي. يعني قضيت مثلا نص حياتي قاعد عند الكشك.
قعدة الكشك طبعا اختلفت من زمن للتاني. دلوقتي الاكشاك تحس ان هي تطورت. يعني الاكشاك زمان كانت حاجه كده بسيطه، دلوقتي ما شاء الله الكشك فيه كل حاجه. يعني كل حاجه انت عايزها هتلاقيها في الكشك، من اصغر حاجه لاكبر حاجه موجوده في الكشك. ولكن الكشك نفسه بيرتبط بذكريات الطفوله، اللي هو مثلا كنا بنلعب وخلصنا لعب نروح نفتح ازازه حاجه ساقعه ونقعد عند الكشك. فتره الثانويه وفتره الجامعه كله بيتقابل بالليل عند الكشك، فاللي هو يعني كله عارف انت موجود فين. يعني لو انت مش في البيت غالبا انت قاعد على الكشك. دلوقتي طبعا الكشك تطور ما شاء الله، بقى ممكن تدفع فاتوره التليفون في الكشك، مش عارف فاتوره الانترنت في الكشك، عايز تشحن موبايلك من الكشك. فالكشك بيمثل القعده بتاعت بالليل لكل الشباب في جميع انحاء مصر. حاجه من الانشطه اللي انت ممكن تعملها بالليل في مصر هي مركب على النيل. ان انت تاخد مركب وتخرج بالليل على النيل ده حوار جامد جدا، يعني قمه الروقان. عايز بقى تخرج انت واصحابك، عايز تخرج مثلا انت ومراتك تاخد المركب بقى لحالك لوحدك انت مثلا. في ناس مثلا بتأجرها بتعمل حفلات، حد نجح مش عارف ايه، ممكن بقى بييجوا يشغلوا مزيكا ويقعدوا وبتاع ويلعبوا. عايز تجيب اكل معاك برضو تعيش في النيل براحتك، ممكن تعمله الصبح ممكن تعمله بالليل. بس انا بالنسبه لي حوار ان انت تيجي بالليل خصوصا في الصيف الجو الصبح بيبقى حر جدا، فعلى النيل هنا بيبقى فيه طراوه حلوه. المشكله بقى تبقى انت قاعد رايق تلاقي ناس مشغله مهرجانات فيفصلوك. يعني المشكله ان المزيكا دي وباء بوظ الدنيا. من الحاجات اللي ما كانتش موجوده زمان بقى لها مثلا 4-5 سنين هي العربيات اللي هتلاقيها في الشارع واقفه وبتقدم قهوه او شاي. بيقدموا شاي كابتشينو بقى. دي كانت حاجه ما كانتش موجوده زمان. دلوقتي طبعا ممكن الشباب لو عايزين يتقابلوا يقعدوا في الشارع، يقعدوا عند العربيه يطلبوا قهوه يطلبوا شاي مش عارف ايه الكلام ده كله. انا شايف ان هو حوار جامد الصراحه، ان انت يعني تلاقي عربيات زي دي كتير في كذا حته. مشروع حلو حتى برضه للشباب اللي ممكن ما يكونش قادر ان هو يعني يفتح محل، يجيب عربيه زي دي يحط فيها قهوه او شاي ويخدم الناس اللي في المنطقه. موضوع حلو يعني. الروح اللي بتلاقيها في الشارع المصري بالليل دي يعني لو لفيت العالم مش هتلاقيها في اي حته، الا بقى مثلا ممكن بعض الدول العربيه هتلاقي في حياه بالليل، لكن الدول الاوروبيه الحياه بالليل معدومه. وده يمكن من الحاجات اللي انا شخصيا بكرهها في العيشه بره، ان انا بالليل مفيش اي حاجه خالص. يعني انا كنت عملت فيديو عن اكتر 5 حاجات بكرههم في انجلترا، وكانت من ضمنهم الحياه الليليه، لان في انجلترا مفيش حياه ليليه. ودي كانت تجميعه لبعض الحاجات اللي انا شخصيا بعملها في القاهره بالليل، او ممكن اي حد عايز يجي القاهره اول مره سواء من بره مصر او مثلا من محافظه ثانيه عايز يجي القاهره ويقضي وقت بالليل ممكن يعمل الحاجات دي. يا رب يكون الفيديو النهارده عجبكم، وده يعني كانت لمسه من لمسات ايام زمان والاوقات اللي الواحد كان بيقضيها بالليل في القاهره. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. السلام عليكم. فالكشك شاهد فتره كبيره جدا من حياتي وغالبا حياه اي شاب مصري. الكشك موجود في كل منطقه، يعني كل منطقه هتلاقي فيها كشك. كنت هاخده اصلا من غير ما اقول لكم لا عادي حصل ولا يعني. انت واقف في النيل ماشي مش مشكله. شا زي ما قلت لكم ممكن تجيبوا اصحابكم. انا عمري اصحابي ما عملوها معايا، بس يعني ممكن تفاجئوا اصحابكم على مركبه وتجيبوهم وتقعدوهم، تجيبوا لهم تورته وتظبطوهم. اهتموا باصحابكم. شا